المياه لمدينة نالوت وقيام بالصيانة الدورية وتصليح بعض الأعطال في خزان نالوت. وبارك الله في الشباب. ترش كنتين هلا تعال صح. ماشي نحيه هني. Yes, sir.